بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الحمد لله الذي هدانا لتوحيده وطاعته ووفقنا لذكره وعبادته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أسمائه وصفاته ولا في ألوهيته وربوبيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفوته من خليقته صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الذين عاشوا على سنته وماتوا على ملته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله واستعينوا على طاعته بما رزقكم واشكروه على نعمه كما أمركم يزدكم من فضله كما وعدكم. عباد الله، إن أيام العشر الأول من شهر ذي الحجة أيام مباركات خصها الله جل وعلا بخصائص وميزها بميزات. إنها أيام فاضلة وأزمنة شريفة وموسم من مواسم الخير والعمل الصالح. فمن خصائص هذه الأيام أن الله جل وعلا اختارها واصطفاها وجعلها أفضل أيام السنة على الإطلاق، والله جل وعلا يخلق ما يشاء ويختار، فجعل سبحانه هذه الأيام الأولى من شهر ذي الحجة خير الأيام وأفضلها. ومن خصائصها وفضائلها أن الله تبارك وتعالى أقسم بها تشريفا لها وتعلية من شأنها، وذلك في قوله جل وعلا: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. قال ابن عباس وغيره من المفسرين رضي الله عنهم: المراد بالعشر في الآية العشر الأول من شهر ذي الحجة. هذه الأيام عباد الله خير أيام للعمل الصالح، فما تقرب إلى الله متقرب بعباده أفضل من التقرب إليه تبارك وتعالى في هذه الأيام الشريفة الفاضلة. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام إلا يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري وأبو داود واللفظ له. وهي أيام تجتمع فيها من أمهات الطاعات ما لا تجتمع في غيرها من أيام السنة. ففي هذه العشر الصلاة والصيام والحج والذبح وغيرها من الطاعات الجليلة والعبادات العظيمة، ولا يتأتى اجتماع هذه الطاعات إلا في هذا الوقت الشريف الفاضل. معاشر المسلمين، وفي عشر ذي الحجة أعمال فاضلة لا ينبغي التفريط فيها، فمن ذلك الصيام فهو من جلائل الأعمال. ففي سنن أبي داود عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة. ومن أحكامها إظهار التكبير في المساجد والمنازل والطرقات، يجهر به الرجال وتسر به النساء. ففي صحيح البخاري معلقا بصيغة الجزم عن ابن عمر وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهم أنهما كانا يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما، وصيغته: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر،
الله أكبر ولله الحمد. فيشرع في أيام 10 ذي الحجة التكبير المطلق، وهو في جميع الأوقات من أول دخول شهر ذي الحجة إلى آخر أيام التشريق، لقوله سبحانه وتعالى: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. وأما التكبير المقيد فيكون في أدبار الصلوات المفروضة من صلاة الصبح يوم عرفة لغير الحاج إلى صلاة العصر من آخر أيام التشريق. فشأن المؤمن أن يعمر هذه الأيام بطاعة الله تعالى من صلاة وقراءة قرآن وذكر ودعاء وصدقة وصلة وأمر بمعروف ونهي عن منكر، فذلك وصف المؤمن. يقول الله جل في علاه: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك رب رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، وله الشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، معز أهل طاعته ومذل أهل عصيانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه الذين دعوا إلى سبيل الله وجنانه، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعملوا بطاعته، واحذروا مواقع سخطه ومواضع معصيته. أيها المؤمنون، ومن الأعمال الصالحة التي يشرع للمسلم العناية بها في هذه العشر المباركة أيضا أن يتقرب العبد إلى الله جل وعلا بالصيام، وخصوصا صيام يوم عرفة لغير الحاج، فقد ورد في فضله ثواب عظيم لا يتركه إلا محروم. فعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. رواه مسلم. عباد الله، ومن الأحكام الشرعية التي تتأكد معرفتها في مستهل هذه الأيام ما روته أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا. وفي رواية: إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفارها. رواهما مسلم. هذا، وصلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وارض اللهم عن الأئمة المهديين والخلفاء المرضيين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة نبيك أجمعين، ومن سار على نهجهم واتبع سنتهم يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين. اللهم ارحمنا وارحم موتانا وارحم موتى المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم
بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم